السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. رجعت لكم فيديو جديد وياكم اخوكم سنايبر من قناة سنايبر جيمنج. اليوم عندنا شرح تركيب graphics الى 5M. طبعا graphics هذا راح تلقونه بالديسكورد، الرابط مالته بالوصف او اختصاره. هذا هو طبعا سيرفرنا، حياكم الله بي سي هيلبر. اللي ما يفتهم من الشرح مالتي يجي بي سي هيلبر ونسحبك باقرب وقت. طبعا هنا بي افاتار، بي صور اي بي pistol، الوان. مسوي شرح اني على الاي بي pistol، فهسه راح اسوي شرح على graphics. مثلا اني اريد هذا ال graphics، مثال هذا. طبعا انا منزله، ما يحتاج، هذا هو. فتنزله وتجيبه بسطح المكتب، تروح click يمين على 5M، فتح موقع الملف، 5M location data، هذا الملف. تضغط هنا، تاخذ هذا الملف ال system، تجيبه تحطه هنا. حلو حلو. هسه هو حاليا تركب عندنا الملف. فيب ها تطلع لك استبدال الملف في الواجهة، انت بس دوس هذه الصح، خلاص تركب الملف. هسه تقدر تدخل 5M وتلعب. واللي ما افتهم من شرحي يجي الديسكورد، حياكم الله، متواجدين 24 ساعة. Yes، هنا وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسوا.